أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة العاديات مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات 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 ضبحا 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 والعاديات ضبحا والعاديات ضبحا والعاديات ضبحا فالموريات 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 قدحا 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 فالموريات قدحا فالموريات قدحا فالموريات قدحا فالمغيرات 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 صبحا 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 فالمغيرات صبحا فالمغيرات صبحا فالمغيرات صبحا فأثرن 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 به نقعا به نقعا به نقعا فأثرن به نقعا فأثرن به نقعا فأثرن به نقعا فوسطن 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 به جمعا به جمعا به جمعا فوسطن به جمعا فوسطن به جمعا فوسطن به جمعا إن الإنسان إن الإنسان إن الإنسان لربه لربه لكنود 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 إن الإنسان لربه لكنود إن الإنسان لربه لكنود إن الإنسان لربه لكنود وإنه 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 على ذلك على ذلك على ذلك
لشهيد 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 وإنه على ذلك لشهيد وإنه على ذلك لشهيد وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لحب الخير لشديد وإنه لحب الخير لشديد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير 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 بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور
وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير